مساء الخير ومساء الجمال. ايه الحلاوه والطعامه دي؟ ايه الجمال ده؟ محشي جزر. محشي جزر، ومش من افتكاساتنا يا جماعه ولا اي حاجه. دي طريقه محشي او محشي الجزر، ده متعارف عليه بشكل كبير جدا عند اهلنا في بلاد الشام، وعند اهلنا في فلسطين. تمام كده، هما اللي بيعملوه، محترفين فيه وشاطرين قوي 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 فيه. ما شاء الله عليهم. هو بس الاختلاف الوحيد اللي انا عاملاه، هما دايما بيعملوه برز ولحمه، انا عاملاه النهارده بالخلطه بتاعت المحشي بتاعتنا المصريه الاصيله، وبجد طالعه برضو حلوه. انا مش عارفه بقى يعني لما هتجربوا الطريقه دي وتجربوا الطريقه دي هتبقوا محتارين تاكلوا دي ولا دي. ده كده فيديو عشان نمتع عينينا، عشان نشوف محشي الجزر على جماله بطريقته الاصليه. المفروض يبقى اكبر من كده شويه، بس معلش ده كان الجزر المتاح عندنا. الف هنا وشفا على اللي هياكله النهارده.